حبايبنا، ازيكم عاملين ايه؟ احنا معانا النهارده تكمله وصفات سلايم اللي احنا عاملينها على القناه عندنا. طبعا اللي لسه اول مره يشوف وصفات سلايم. احنا عاملين ان اي متابع يكتب تعليق من تعليقاته الجميله، اي وصفه هو جربها ونجحت معاه من وصفات سلايم، ازاي نصنع سلايم في البيت. وطبعا احنا عملنا وصفات كتير جدا من وصفات المتابعين، ونزلنا تعليقهم طبعا في الفيديو زي ما وعدناهم. وطبعا في وصفات نجحت وفي وصفات فشلت، بس احنا نزلنا الوصفات اللي نجحت. ونقول يلا ازيك يا لارا؟ ازيك يا اصحاب؟ عندنا فيديو جديد حلوة اوي حلوة اوي جميلة حلوة اوي. فيديو لارا حلوة اوي حلوة قوي حلوة قوي. احنا النهارده هنقول بس بسم الله الرحمن الرحيم الاول، واقول لكم مع بعض المكونات اللي معانا. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. وعندنا اول مكون، طبعا المكون الاساسي الغير ابيض، وعندنا البوركس اللي هو اسمه دنكار، بيتجاب من العطار. الحبه دولت يا جماعه ب3 جنيه دنكار. عندنا طبق كوباية، ايوه، وبوله وفنجان صغير وطبق طبعا عشان ايه ما نوقعش. وعندنا ميه. تمام. الميه عندنا احنا هقول لكم، بس انا جايبه ازازه الميه عشان اقول لكم ايه المقدار اللي هنزوده في الفنجان. هنزود حوالي اهو فنجان صغير خالص من الميه، فنجان صغير خالص من الميه. هضيف عليه، تقول لكم ان في الوان طعام، عندنا الوان طعام ده اللي حابب يعمله بلون. عندنا حوالي بصوا نص معلقه من الدنكار. تمام، نص معلقه. عامل زي الدواء. اه تمام. وهنقلبه كويس جدا عشان يدوب معايا كويس جدا. اصلا ما حطينا مية عامل زي التلج، بيتجمد على فكرة، اول ما بتحطوا عليه مية بيتجمد، لكن احنا لازم ندوبه كويس جدا جدا جدا. هي المية دي سم؟ لا، هي دي عبارة عن يا لارا بتعمل زي مادة حافظة. هي عبارة عن أملاح يا جماعة، دي أملاح الناس بتستخدمها عشان لو بتخلل، عشان تعملها زي مادة حافظة. لو بتخلل بيخللوا مثلا فسيخ، بيخللوا بيعملوا جبنة، الجبنة البيضة بيحطوا منها في الدنكار ده، او مش يعني دي مادة طبيعية 100%، ودي بتتجاب من عند العطار. العطارة يعني ما فيهاش اي ضرر. تمام، احنا بنجيبها بس عشان ايه تعمل زي السلايم كده كمادة حافظة. احنا طبعا المفروض نحط اي تجربة احنا بنعملها من وصفات متابعين، لازم بنحط كمية صغيرة من الغرة. كمية صغيرة، ايه، معلقتين كده صغيرين من الغرة. ليه ما خدتش غيره؟ معلش عشان سايل، فانا ايه انا حبيباني بس. هتخلي بالك من نفسك. طب ممكن انا احطه بس، معلش. ماشي. بصوا، احنا المفروض حطينا معلقتين من الغرة. هنحط الوان مية قبل ما نحط اي حاجة. هنحط الالوان، اي لون عندكم حطوه. احنا نحط مثلا احمر، اللي حابب مش يحط الوان عادي جدا ما يحطش الوان، والسلايم برضو ان شاء الله هيبقى حلو. عايز يحط بينك بيربل اسود حاجة كلها. بصوا اللون الاول عشان يمتزج صح، هنقلبه اهو. وريني. بصي قلبي بعد اذنك. قلبه عشان هليه لونه بينك. قلبيه كده عايزة اشوفه اهو، قلبي. ممكن تشيلي الطبق عشان اسر ميكسرش اهو عشان الغير اصلي ايه بيقع. بجد؟ عشان ما يقعش، بس كده يقع. بصوا لونه حلو قوي. لونه حلو قوي فعلا. لازم نمزجه كويس بالغرة الاول. ايوه، وريني. نعمله كده وكده وكده. ايوه، نقلبه كويس كده. كله خلاص امتزج. هنحط نقطة مية واحنا بنمزجه، نقطة مية المفروض، يعني شوية مية صغيرين مع الغرة. خلي بالك اهو، قلبي بقى، قلبي شوية
ده اصلا بعمله كده. قلبي يا لورا كويس بس بالراحه عشان ما يدلقش. ايوه بقلبه بالراحه بالراحه. خلاص خلي الميه، وريني كده، خلي الميه تخش في الغرة. خلاص دخلت. هنحاول نصب حبه صغيرين من الدنكار. اوبس، ده ليه ليا. معلش حاولي تقلبي. ده هيقرب ايه ده؟ عمل سلايم. ثانيه كده. لزق. بصوا تحول لسلايم. بصوا اول ما حطينا عليه تحول لسلايم، اول ما حطينا عليه نقطه الدنكار قفش في بعضه. بصوا اتقفش ببعض بسرعه. ايوه سهله. ثانيه كده اهو. نحاول بس نقلبه. هو مسك. انا قلبته ملحقش. لحق. الدنكار ده اللي احنا جايبينه قوي جدا. بصوا لسه انا عايزه امسكه. لسه بس انا انتوا انا هخلطه بس كده. انا عايزه امسكه. لا بصي عكي ايدي لسه عشان الدنكار لسه ما دخلش في نصه في بعضه. هيعمل هيشيل كل التلزيق اللي في ايدي ده. بصوا اتشال بسهوله ازاي. بصوا اول ما يبتدي يلم طري وحلو قوي. بس استني يا لورا، انت هتاخديه عشان ما يوسخش ايدك. اما يبتدي يلم معايا. انا مش هحاول ازود اي حاجه. اهو ابتدى ينضف ايدي. بصوا ابتدى ينضف ايدي. بنضف بيه ايدي ما بيلزقش. لازم كده يبقى نجح معايا. عادي نغسل فيه. نغسل فيه. استني ما انضف ايدي التانية عشان كله طبعا اول ما كان سايح كان بيوسخ، دلوقتي لا. دلوقتي استني طيب هلم اللي في ايدي الاول. يا جماعه السلايم ما تغسلوش ايديكم منه. لموا تحاولوا قطعه سلايم وتلموا ايديكم كده قبل ما تغسلوها. بعد كده اول ما تنضف من السلايم او الغرة كده خلاص تعرفوا تلموه. بصوا طبعا اهو الحمد لله احنا بنحاول نلم بس اللي في الطبق كده خلاص. بصوا طري وحلو اهو. بس هو عايز طبعا يتعجن كتير، واحنا المفروض بعد ما يتعجن نسيبه يرتاح. المفروض نغلفه في كيسة او اي حاجة ونسيبه يرتاح. بصوا سلايم حلو قوي. بس لازم عشان يبقى متساوي لازم نفضل نعجن فيه جامد. عايزه اجربه. بصي اهو يا لورا افضلي اعجني فيه. انا عايزه اعمل دي عشان اوسخش ايدي. لا عادي اهو كده هو مش هيوسخ خلاص. ايوه. بصي بيلم ايدي ازاي. بصوا نضيف ازاي. بصوا حلو. نعمل فوقية. بصي بيمط حلو وطري. طري مش ناشف. بصوا الوصفة دي حلوة قوي. بصوا هعمل لكم حاجة حلوة قوي. نعمل كده. بصوا كده انا عندي فكرة. كده نحط ايدينا كده متقطع نعمل له تاني. وبكده خلاص يبقى خلصنا وصفة النهاردة، والحمد لله طلعت كويسة والحمد لله طلعت ناجحة. وما تنسوش تشاركونا بوصفاتكم من وصفات سلايم، واستنونا في وصفات كتير. ويا ريت لو عندكم وصفة تكتبوها لنا في التعليقات عشان نعمل لكم باقي الوصفات من وصفات سلايم مع يوميات لورا العسولة. ومحدش يقفل الفيديو بقى غير ما يشوف الشكر الخاص اللي احنا عاملينه لكل متابعينا. يلا مع السلامة. باي باي. باي باي.